जिसे देखकर ऐसा महसूस हो रहा था कि कोई इनकलाब अजीम बर्पा हो गया हो। अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह ताला मौसूफ की मेहनत में खूब से खूब तरक्की अता फरमाए। फलक से तोड़कर सितारे लोग लाए हैं, फलक से तोड़कर सितारे लोग लाए हैं, मगर मैं वो नहीं लाया जो सारे लोग लाए हैं। अज़ीज़ान गिरामी, अब आइए महफिल का सिलसिला आगे बढ़ाता चलूं। इसके लिए मैं अरबी तकरीर पेश करने के लिए आवाज देना चाहूंगा। मौलवी मोहम्मद मुजीब खान को कहवाएं और अरबी तकरीर पेश करें। الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: المسلمون كجسد واحد. وقال في موضع آخر: المسلم أخو المسلم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إخوتي في العقيدة والإيمان، إن الأمة الإسلامية في هذه الأيام تمر بمرحلة خطيرة جدا لا مثال لها في تاريخها الطويل. دولة إسرائيل جاثمة على قلب العالم الإسلامي وأمريكا، تعامل مع المسلمين معاملة قاسية في العراق وأفغانستان، وصارت دماء المسلمين رخيصة في أنظار القرد والخنازير من اليهود والنصارى، فلا قيمة لدمهم عند المشركين في الهند، حتى أنه أرخص عندهم من الطين والتراب. إجراءات واعتداءات فقد فاقت حسبان الحاسبين وتجاوزت جميع الأرقام والحسابات، مع أن العالم الإسلامي ذو صراع طائل بوسائل حربية عظيمة في البر والبحر. نعم، الأجهزة الضخمة موجودة عندهم، وحدود السلطة لملوك المسلمين متسعة في أنحاء العالم، ولكن مع أسف شديد نحن نرى ما كل ذلك في جميع الأمة، في ذلة وهبال واستكانة وضعف وقلق واضطراب لا وزن لها في سياسة العالم ولا قيمة لها في أنظار الناس. فما هو السبب في هوان العالم الإسلامي وتدهور وانحطاط؟ ولماذا أصيبت هذه الأمة بجمود وتعطل وخمول؟ فاعلموا أن السبب الأصيل من جملة الأسباب هو أن الأمة قد تفرقت وتشتتت في فرق وجماعات. قال الله تعالى في القرآن الحكيم: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. أيها الإخوة، فبالجملة أن الوحدة والاجتماعية مفتاح كل بركة ومغلاق كل شر وبلاء. فإذا كانت الأمة وزعت العلو والكمال نصف عينها، فعلى جميع أفرادها الاتحاد والاتفاق فيما بينهم، لأن النزاع والشقاق والفرقة والخلاف يؤدي إلى التلف والزعاء والتخلف والانهزام في مزمار الحياة. أكتفي بهذه الكلمات وما علينا إلا البلاغ.